السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نكمل معكم تتمة تاع الامتحان الوطني تاع الدورة استدراكي 2019. وصلنا بالجزء الثالث من الدالة. تبعوا معايا، انا غنبقى غادي معكم بسؤال سؤال. صافي دابا في هاد الجزء الثالث المنحنى اللي غنحتاجو انا خصني مسحو باش نكمل لكم نجاوب لكم على السؤال الاول. انا غنقول لكم امتى تحتاجوه. غتحتاجوه في السؤال واحد باء. انا نصيفط لكم امتحان في اقرب وقت في الديسكريبسيون ان شاء الله. تصنتوا المهم انا غنلوحو اليوم في الديسكريبسيون ان شاء الله. تصنتوا ليا، تصنتوا دابا نتوما هاد الوطني عندكم. تصنتوا دابا ركزوا معايا. دابا انا نقرا لكم السؤال غنحاول نشرح لكم علاش الهدف تاعنا انني غنخليه. علاش خاطر مولا الامتحان المنحنى اصلا غيكون عندكم ديجا متفقين. انا خصني نسحب باش نكمل. تصنتوا ليا دابا ركزوا معايا. دابا قالك حدد بالسنتيمتر مربع مساحة الحيز المستوى المحصور بين سي دو اف والمستقيم تي والمستقيمان اكس تساوي 1 و اكس تساوي 0. قالك حدد بالسنتيمتر مربع مساحة الحيز المحصور بين السي والمستقيمات تي و اكس تساوي 0 و اكس تساوي 1. في هاد الحالة بطبيعة الحال كلشي غيقول لي غنطبق القواعد. دابا هاد السؤال تا هو كاين عند صحاب سيونس اكس. كلشي القاعدة اش كتقول بلي يعني مساحة حيز ولكن غيرمز لها باس بحال يعني سيرفاس. يعني حنا غنرمزو لها عادة كترمز لها كبيرة. هاد اش غادا تساوي؟ هي لا اقرا من 0 و 1 القيمة المطلقة تاع اف دو اكس موا ايكغيك ديت اكس بطبيعة الحال في المنظم تاع اي في المنظم تاع جي. شايفين بطبيعة الحال هادي راه في المنظم تاع اي في المنظم تاع جي. يعني ها هو المنظم تاع اي المنظم تاع جي. متفقين؟ ركزوا معايا، انا غادي معاكم بشوي بشوي. تصنتوا دابا نتوما الا بغيتو تحيدو القيمة المطلقة تحيدوها خاصكم تشوفوا اف دو اكس ناقص ايكغيك كي ندير الاشارة تاعها على المجال 0 1. اش دابا نشوفوا الاشارة تاعها غير رسموا المستقيم اكس يساوي 0. ها هو مرسوم عندنا. ها هو غنجيو نرسمو المستقيم اكس تساوي 1. ها هو هذا. غتجي ترسم المماستي. ها هو عندك المماستي اخويا. ها هو عندك المماستي مرسوم. غادي تشوف السائف. ها هو السائف. متفقين؟ دابا فين هو المجال اللي ولا عندنا؟ المجال اللي ولا عندنا راه واد. ها هو كامل. ها هو واد من 0 حتى ل 1. حقاش عندك من 0 حتى ل 1. ها هو. واش دابا متفاهم معايا؟ متفاهمين؟ شوفوا اول حاجه كترسم هاد المستقيمات هكا. متفقين؟ كترسمهم متفقين؟ كترسم اف دو اكس. كتشوف اف دو اكس تقول فين هي اف دو اكس. ها هي اف دو اكس. سير اف ها هو مرسوم عندك. كتقول فين هو ايكغيك. ها هو ايكغيك مرسوم عند سيدي. كتقول دابا فين هو دابا بغيت ندرس اشاره تاع اف دو اكس ناقص ايكغيك. كتقول واش دابا سي دو اف واش تحت المستقيم ولا فوق؟ كتقول تحت. هاي سي دو اف تحت المستقيم. y تساوي x يعني f دو x أصغر من y. متفقين؟ المهم دابا أنا عيطت هادي لحقاش غنحتاجها في المعطيات. تصنتو ليا تقدرو تشدو السيرو خضر مثلا وتولوا المساحة. فين المساحة المحصورة بين سي دو اف و وهاد المستقيمات؟ يعني هاد المستقيمات يعني أن المساحة خاصها تكون كتنتمي لهاد المستقيم خاصها تكون كتنتمي ليها. ولكن اش قالك واش محصورة بين سي دو اف و تي. متفقين؟ يعني محصورة سي دو اف
هاتي يعني يد، هاي يد، هاي يد، شا هاي يد هاي يد، شافتي؟ هاي يد، يعني تصدقوا انا اشرح لكم. شوف انا نحاول ندير لكم بكل وضوح. هاي بحال دابا نعتبر سيد اف جاني هنا، مثلا سيد اف غيكون بحال هكا، سيد اف مثلا هكا وهكا هكا، مساحة غادي تكون هي هاي. متفقين؟ واش دابا متفقين معايا ولا لا؟ هاي المساحة المحصورة بين سي دو اف والمستقيم اللي هو بالمعادلة إيكغيك كتساوي إكس. إلا بغيتي طولو تقدر طولو. ونزيد نقول لكم واحد لعبة كملحوظة. دابا ملي كترسمو، زعما قلت لكم في الفيديو ملي رسمتلكم الإنشاء، ملي كتبغيو ترسمو في المنحنى، هاد المسافة تقدر طولو إلا بغيتي طولو، ولكن هادو خصنا تبديهم حقاش هادو الرؤوسات، هادو الريوسات، لحقاش هما اللي كيميزو المماس. هادو الريوسات هادو هادو هذا وهذا، ها هو هاد اللون. تقدر تطول المماس، يعني ملي طول اش غيقول؟ ها هو تولي هادي المساحة. متفقين؟ بحال متفقين؟ واش فاهمين لحد دابا في المساحة؟ إلا بغيتي تطولو دبر ما طولوش، ماشي اوبليغاتوار راك طول. إلا ما طولتيش النص نديرو بحال جانا بحال هكا، بحال كي كان في الأول، كان الشكل كان بحال هكا، الشكل كان بحال هكا خويا، هكا الشكل. متفقين؟ هكا الشكل، هكذا الملابس. المساحة اللي قلت لك راه هي هادي، هي هادي. غتلونها بالستيلو كحال الستيلو المغير، ممكن ولا بالمغير. متفقين؟ وتكتب حداها الا بغيتي تكتب، ولكن بلاش. الا بغيتي ديرها بحال هكا دير سام ودير زعما كاينين المساحة اللي غتحسب، ولا بغيتي دير افضل شيء بلا ما ديروها، افضل شيء بلا ما ديرو بلا ما دير حداها صافي. هالونوها بالستيلو خضر وصافي. هذا هو السي دي اف، لونوها بالستيلو خضر ولا بالستيلو اخر وصافي. متفقين؟ دابا المعطيات هادي قيدتو. دابا غنمسح المنحنى باش ندوز السؤال الاخر. ونزيد نقول لكم واحد الملحوظه. المساحه كيترمز لها اما باس اما با، بحال. متفقين؟ دابا غنجي للسؤال اول في الجزء الثاني. قلت لك دابا انا فقط عطيت المعطيات اللي غنحتاج من المبيان. متفقين؟ دابا غنجي للسؤال. اش قال لك في السؤال؟ كتبوا معايا. قال لك نضع اون بوز نضع جي تساوي الانتجرال من 0 1 تاع اف دو اكس دي دو اكس. متفقين؟ سؤال واحد الف. قال لك باستعمال لا باستعمال تنعرفكم سمحوا لي، باستعمال تغيير متغير شي نهار الوطني هما كيعطيوكم تغيير متغير. نهار الوطني كيعطيوكم تغيير متغير تي تساوي واحد ناقص اكس على واحد زائد اكس. قالك في السؤال مونطخي كو، بين ان جي تساوي بي على 8 الى جوج. هذا هو السؤال. دابا تصنتوا لي دابا كي غادي تنجاوب على هذا السؤال. هذا السؤال هذا راه كان في البروغرام القديم قبل من 2000 2008 كان عند صحاب بيسي. دابا مابقاش عند صحاب بيسي بحال هذا السؤال. ركزوا معايا راه ساهل، ركزوا معايا. اشنو غندير دابا؟ انت كتشوف الدال نقيدو ب اف دو اكس، نذكرو ب اف دو اكس. اف دو اكس ها هي الين واحد زائد اكس على واحد زائد اكس او كار.
هادي الدالة متفقين، هادي اكس او كار اللي ما غتبانش لي. عارف شويه علي وانا غادي معكم دقه دقه، ركزوا معايا. قالك هنا شنو غندير؟ التغيير المتغير غنستعمل متفقين. غنحاول نقيدو، غنديرو لدينا تي كيساوي واحد ناقص اكس على واحد زائد اكس. انت دابا اش كتلاحظ عندك؟ فين هو المتغير ديال اف؟ المتغير عندك كتلاحظ، شوف كتلاحظ اش عندك؟ كتلاحظ اكس. فين هو المتغير في هاد الانتقال؟ ها هو اكس، حقاش عطيك ديال اكس. المتغير هو اش؟ شوف معايا مزيان، المتغير اش هنا هو اكس. يعني كتقول انا خصني نجبد من التعبير اكس، كتقول اش نجبدو في الوسخ. تقدر ديرو في وقت الامتحان، دير لدينا يعني وتبقى غادي، دير يعني وتبقى غادي، دير يعني وتبقى غادي. تقدر تجبدو في الامتحان، دير لي بحال هكا يعني. انا نقول لكم كنجبدو تي عامل واحد زائد اكس كتساوي واحد ناقص اكس. يعني غنشرط تي زائد تا اكس تساوي واحد ناقص اكس. دابا انا خصني نجبد دابا خصني نجبد اكس. هاد تا اكس غنصيفطو للطرف الاخر وهاد واحد غنصيفطو للطرف الاخر. غتولي تي زائد تا اكس، عفوا قلت لك هاد واحد غنصيفطو للطرف الاخر، تي ناقص واحد تتساوي ناقص اكس ناقص تا اكس. شوفوا فيكم ما فهمتش شحال دابا متفقين. اش نعمل هنا بواحد ناقص؟ غتولي تي ناقص واحد تساوي ناقص عامل اكس. نعملو هنا بناقص اكس غيكون افضل، ناقص اكس عامل واحد زائد تي. متفقين معايا؟ متفقين. هاد الناقص غنحاول هنا نجيبها هنا ناقص مع تي، غتولي ناقص تي زائد واحد كتساوي اكس عامل تي زائد واحد. غدير يعني اكس كتساوي ناقص تي، يعني واحد ناقص تي، ناقص تي زائد واحد هي واحد ناقص تي على واحد زائد تي. متفقين. الوغ كتقول هادي غنحاول نقيد هنا، كتقول اذا غنحاول نمسح هادي باش نحاول نقيد هادي. غندير اذا اكس تساوي واحد ناقص تي على واحد زائد تي. كي قلت تقدر ديرها في الوسط وتستنتجها. دابا نذكرو في التغيير المتغير، قاعدة تاع التغيير المتغير اش خاصك؟ ها لقيتي اكس. دابا هاد الزيرو هذا فين كتعوضو؟ تا نورمالمون في الانتيغرال العادي هاد الزيرو هذا فين كنعوضو؟ تا دابا ركزو معايا، نتوما دابا ملي كتحسبو التكامل، هاد لي بورن هادو فين كتعوضوهم؟ كتعوضوهم في قيم اكس. كلشي عارفة كتعوضوهم في قيم اكس. متفقين. كتعوضوهم في قيم اكس. متفقين. كنعوضوهم في قيم اكس. متفقين. زيرو غتعوضو بقيمة واحد، غتعوضو بالقيمة تاعتو اكس. يعني اش؟ يعني اكس كتساوي واحد. دابا ملي غنتصنت دابا نتوما ملي كتساوي هاد الحساب تاع الانتيغرال وكتلقاو هاد اكس باش كتعوضوه بواحد، المرة الثانية كتعوضوه بالزيرو. يعني اكس غتكون كتساوي واحد، اكس غتكون كتساوي زيرو. اش كتقول؟ كتقول عندما تكون اكس تساوي صفر فإن تي غادي تكون كتساوي واحد. واحد ناقص صفر على واحد زائد صفر. وعندما تكون اكس تساوي واحد فإن تي تساوي، نعوض اكس بواحد، واحد ناقص واحد، ماشي واحد ناقص واحد، واحد ناقص واحد زيرو. واحد زائد واحد جوج، زيرو على جوج هي زيرو. متفقين. هادي راه هي زيرو اللي مكتبهاش لي. متفقين. دابا ركزو معايا دابا مزيان. دابا باش كتلاحظ خاصك عاوتاني خاطر التغيير المتغير ديما كيكون كتبغي تشتق، كتبغي تحسب دا اكس. دابا انت اش خاصك؟ دابا هنا المتغير الجديد اللي غتولي تخدم به ها هو تي، مغيبقاش عندي اكس. المتغير الجديد اللي غيولي عندي هو تي. المتغير عندي فين هو؟ هنا هو اكس. كتقول اشني باستعمال تغيير المتغير هذا؟ يعني ان داك المتغير اللي كان عندك اكس خاصك تغير،
خاصك تشونجيه. كتقول باش غتشونجي دابا هاد اكس، ها كتقول غيتشونجا بالتي، كتقول اكس غادي تشونجا بالتي، متفقين؟ اكس غادي تشونجا بالتي. ركزوا معايا، كتقول اش عندي؟ اكس غيتشونجا بالتي، متفقين؟ كتقول لقيت اكس دلالة تي، خاصني نلقى اكس دلالة تي، ها هي لقيتها. وخاصني نلقى مني اكس، خاصني نلقى قيمة تي ملي تكون اكس كتساوي زيرو، ها هي لقيتها. وخاصني نلقى قيمة تي ملي تكون اكس كتساوي واحد، ها هي لقيتها. وخاصني نلقى ديت اكس، ديت اكس بدلالة ديت تي. اش كتقول؟ خاصني نلقى ديت اكس بدلالة ديت تي. اش كتقول؟ كتقول اجي ندير نحسب ديت اكس على ديت تي، يعني مشتقة تاع اكس على ديت تي، دي اكس على دي تي. هذه المقصود تاعها هي مثلا نشرح لك، انا نشرح قبل بلا تصنتو بلا تسناو واحد الدقيقة. اشنو هي دي اف على ديت اكس؟ هذه هي اف بريم دو اكس. ندوزو للفيزيك، شنو هي ديت يو سي على ديت تي؟ هي يو سي بريم، في بلاص يو سي بريم كنعوضو بدي يو سي على ديت تي، جانا في بلاص اف بريم كنعوضو بدي اف على ديت اكس، حقاش المتغير هو اكس، متفقين؟ المهم دابا هذا كان تذكير. الوغ دابا انت اش كتقول؟ كتقول حساب، كدير حساب ديت اكس على ديت تي، خاصك تحسب دي اكس على ديت تي، حقاش المتغير اش عندك هنا ديت اكس، يعني خاصك تلقى دي اكس بدلالة ديت تي. يعني هادشي اش كدير دي اكس على ديت تي، يعني كدير مشتقات اكس بدلالة تي، هاي حقاش عندك اكس بدلالة تي، اكس بدلالة تي، وتاش خاصك مشتقات اكس بدلالة تي. يعني هاي ديما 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 نتوما ديما ديرو دي اكس على دي تي. مثلا كان المتغير هو اش، غادير دي اكس على دي اش، متفقين؟ دابا غنحسبو دي اكس على دي تي، هاي دي اكس على دي تي اش غادي تساوي؟ دابا نتوما صنتو هادي ها اكس، انا نورمالمون هادي راه كتساوي واحد ناقص تي على واحد زائد تي بريم، حقاش دي اكس على دي تي راه هي اكس بريم، متفقين؟ دابا اجي دابا نشقو ديت اكس على ديت اش غتولي تساوي؟ هادي باينة هادي ساهلة في الاشتقاق، هي واحد ناقص تي بريم واحد زائد تي ناقص واحد ناقص تي، متفقين؟ سمحولي حقاش زعما غيكفاني شي ساعة، حتى اش غنحاول نمسح ونحاول نكتب منه. هاي دي اكس على ديت اش كتساوي؟ شنو الاشتقاق تاعها؟ هو واحد ناقص تي بريم عامل لي واحد زائد تي ناقص واحد ناقص تي عامل واحد زائد تي بريم. علاش؟ على واحد زائد تي او كار. الشقاق هادي شحال هادي؟ هي ناقص واحد عامل واحد زائد تي ناقص، واش متفقين لحد معايا في هادي ولا؟ هادي ناقص واحد بحال تقول ناقص تحيد، شنو هي؟ ناقص قوس واحد ناقص تي، الشقاق تاع هادي هي واحد في واحد، حيت عندي واحد دابا كيأثر نحيد، علاش؟ على واحد زائد تي او كار. اش غادي تساوي؟ غنشرب الناقص، هي ناقص واحد ناقص تي ناقص واحد زائد تي، نشرب في الناقص، علاش؟ على واحد زائد تي او كاري. غنحاول نكمل لكم هنا ديت اكس على ديت اش غتساوي؟ ناقص واحد ناقص واحد ناقص جوج واحد زائد تي او كاري، هاي ناقص واحد صنتو ناقص تي زائد تي هي زيرو، غتبقى ناقص جوج على هادي. غندير اذا ديت اكس كتساوي، خصني نجبد ديت اكس، شوف عندي ديت اكس يعني خصني نجبد ديت اكس، اش كتساوي؟ ناقص جوج على واحد زائد تي او كاري ديت تي، صافي. هاد ديت تي طلعتها الفوق، الضرب ولا القسمة، ها هو. سمحولي القسمة تنعرفكم، القسمة
ولا الضرب. شوفوا القسمة ولا الضرب. هاي القسمة ولا الضرب. سانشو دابا اش كتقولوا؟ دابا كتقول فين هو المتغير اللي عندي؟ هو دال اكس. كتقول دابا انا اش خصني نجبد؟ دال اكس. كتقول اش نجبد دال اكس؟ كتقول دال اكس كتساوي هاي ناقص جوج على واحد زائد تي او كاري دي تي. كتقول القسمة ولا اش غادي ضرب؟ هاي متفقين. دابا ملي كتسالي هادي اش كتقول؟ كتقول اذا لا تقرا من 0 جي هادي كتساوي تاع اش؟ تاع اف دو اكس ديال اكس. اش كتساوي؟ لا تقرا من 0 فين هي سيدي اف دو اكس؟ هاي الين واحد زائد اكس على واحد زائد اكس او كار ديال اكس. متفقين. كتقول دابا اش دابا سيدي هاد اكس غنعوضها بالمتغير اللي عطينا اللي هو تي. كتقول اش غادا تساوي؟ لا تقرا. دابا في هاد الحالة خصني نعوض خط كسر كبير الين واحد زائد اكس. فين اكس دلالة المتغير الجديد؟ هاو هي واحد ناقص تي على واحد زائد تي. علاش؟ واحد زائد واحد ناقص تي على واحد زائد تي او كاري. ملي اكس كتكون كتساوي صفر حتى شحال كتكون؟ واحد. ملي كتكون اكس كتساوي واحد حتى شحال كتكون؟ صفر. فاش؟ دات اكس. منين دات اكس؟ هاي هي ناقص جوج على واحد زائد تي او كاري دات تي. لحقاش دات اكس عندك هي اللي في دات تي. متفقين. دابا غنحاول نمسح السبور باش نحاول نكمل لكم هنا. صادتو ليا دابا صادتو ليا هادي شحال هادي؟ هي لا تقرا من واحد تاني زيرو. هاد ناقص غنحاول نصوخرها هنا غتولي ناقص جوج. فاش؟ الين واحد المقامات واحد زائد تي زائد واحد ناقص تي. علاش؟ على واحد زائد تي. علاش؟ على واحد زائد واحد ناقص تي على واحد زائد تي لو تو او كار. فاش؟ في واحد على واحد زائد تي لو تو او كاري دي تي. هاد الجوج سانتو نقول لكم واحد القاعده كتقول مع راسك هادي اللي ما كتشبه. كتبدا تفكر مع راسك كتقول اي نذكركم بواحد القاعده كتقول الانتغرال من ا بي ديال اف اكس ديال اكس واش ماشي هي موان الانتغرال ديال بي ا تاع اف دو اكس ديال اكس. هادي هي هادي. الا بغيت تحيد هاد الناقص هادو خصهم يوقعوا عليهم خاصهم يتقادموا. اذا اش غتساوي؟ هي الانتغرال من 0 تاع جوج. فاش؟ هادشي كامل بما ان جوج ثابته الو غنخرجها من الانتغرال انا. متفقين. هاي الين واحد زائد واحد هي جوج على واحد زائد تي. علاش؟ على واحد زائد هادي ساهلة هي واحد ناقص تي او كاري على واحد زائد تي او كاري. شكون فيكم ما فهمش هادي؟ تسمي وحدة باش تكونوا فهمتوها. فاش؟ في واحد على واحد زائد تي او كاري دي تي. فاهمين معايا في هادي ولا لا؟ كتقول مع راسك جايين واحد المقامات هنا البقية فقط احسب. دير هادشي ملي كتمشي للصفحة الأخرى كتمشي دير هادشي. أنا نشرح لكم كيفاش الصفحة الأخرى. بحال دابا الفرق كتكتب في ورقة ويزالي هنا جي كتساوي بقيتي غادي كتساوي. ملي كتقلب للصفحة الأخرى خاصك تكتب جي كتساوي ماشي دير كتساوي. متفقين؟ جي كتساوي اش؟ لا جوج لا تكرار من 0 واحد تاع شوفوا معايا هنا غتبقى هادي علاه يعني الين جوج على واحد زائد تي
علاش؟ هادي إلا بغيتي توحد المقامات هي واحد زائد تي أو كاري هو المقام واحد. واحد في هادي هي خط كسري هاو واحد زائد تي أو كاري، واحد زائد تي أو كاري زائد واحد ناقص تي أو كاري. فاش؟ في واحد على واحد زائد تي أو كاري تي. نتمنى واحد دابا تكونوا فهمتوا لي فهمت. متفقين؟ كتقول لي بنوصل ثلاث غنضرب هادي نضرب في المقلوب، يعني غتولي تساوي شي هي جوج لانتيغرال من زيرو واحد حتى 10. هادي بحال كتقول هادي ساهله، شكون ما يعرفش اللي يكون فيكم هادي راه هي هادي في المقلوب تاع هادي. عندك ا على بي على سي هي ا في المقلوب تاع هادي، يعني هي الين تاع جوج على واحد زائد تي على واحد هادي زائد تي أو كاري زائد واحد ناقص تي أو كاري. فاش؟ هادي غطلع الفوق واحد زائد تي أو كاري، هاي ضربت المقلوب هاي طلعتها الفوق هاي. فاش؟ واحد على واحد زائد تي أو كاري دي تي. شكون فيكم ما فهمش هذا؟ تبدا واحد باش تكونوا فهمتوني. متفقين؟ غنحاول بمساحة السبورة عافاكم باش نكمل لكم هنا اش غادي تساوي هنا. هي جوج شي جوج لانتيغرال من زيرو واحد، هادي غتشطب مع هادي غتبقى الين تاع جوج على واحد زائد تي. هادي شحال بغينا نشرو هادي؟ هي واحد أو كاري زائد جوج تي زائد تي أو كاري زائد واحد أو كاري، هادي متطابقة هادي ناقص جوج تي زائد تي أو كاري. فاش؟ في واحد على واحد زائد تي لو تو. سمحوا لي هادي فاش هاهي في واحد على واحد زائد تي لو تو أو كاري دي تي. درت حدا بول اش غادي تساوي؟ جوج لانتيغرال من زيرو واحد. دابا اجي نشوفو لنا هداكشي اللي غيتختزل الين جوج على واحد زائد تي. صافي هي هادي كمل. دابا نشوفو هادي جوج تي ناقص جوج تي هي زيرو، واحد زائد واحد هي جوج، جوج تي زائد جوج تي سمحوا لا جوج تي. شوفوا جوج تي راه تختزلت مع جوج تي، تي أو كاري زائد تي أو كاري هي شحال؟ تي أو كاري زائد تي أو كاري شحال؟ شوفوا تي أو كاري زائد تي أو كاري هي زائد جوج تي أو كاري. سمحوا لي هادي راه تختزلات انا نسيت. شوفوا هادي هادي هي وهادي راه تشطبات، اذا راه مغتبقاش هنا. سمحوا لي راه كتبت عافاكم، سمحوا لي عافاكم. شوف هادي تشطبات مع هادي، اذا هادي غادي طير. هاي طيرتها، انا نسيتها راه ما انتبهتش ليها وكتبتها. سمحوا لي عافاكم راه ما انتبهتش ليها. متفقين؟ دي تي متفقين لحد دابا؟ واش دابا متفقين معايا في هادشي اللي كندير لكم دابا انا ولا لا؟ متفقين؟ دابا غنحاول نكمل، ركزوا معايا. هادي كتشبه لينا قاعده، عندك الين ا على الين بي هي الين ا ناقص الين بي. هنا جينا نعملو بواحد الجوج قبل كتساوي جوج، كلشي كاين كلشي غيصدق التعميد جوج، كلشي غيقول من زيرو لواحد جوج عامل واحد زائد تي أو كاري الين تاع جوج على واحد زائد تي. كلشي فيكم غيقول بحال هكا، كلشي غيقول هاد الجوج ملي غنختزلها مع هادي غتختزل، حقاش هاد الجوج ملي غتخرجها فين عندك هاد الجوج اصلا في المقام، يعني مغتكونش غتبقى في المقام، وهاد الجوج غتشطب مع هاد الجوج. متفقين؟ سمحوا لي واش دابا عافاكم؟ واش دابا متفقين معايا في هادشي اللي كندير ولا لا؟ شكون فيكم اللي ما متفقش معايا؟ دابا هادي اش غادا تساوي؟ صانتو ليا
هاد الجوج هاد ملي غتخرجها اش غتولي؟ غتولي جوج على جوج هي واحد. انا نشرح لكم تصنتو. دابا هادي قاعدة الانتيغرال من بي لا تاع الفا اف دو اكس دي اكس راه هي الفا الانتيغرال من ا لبي تاع اف اكس دي اكس. هاد الالفا كيخرج الوغ هاد الجوج غيخرج. هاد الجوج كيف كتشوف فيه كاين عندك في المقام، يعني ملي غيخرج غيبقى في المقام متفقين. يعني اش غتولي جي كتساوي؟ هاي جي كتساوي يعني جوج على جوج. جوج على جوج هي واحد. واحد في هادي راه هي هادي، يعني بحال كي قلت هاد الجمله غتخرج غطير مع هاد الجوج. متفقين؟ هاد الجمله غتخرج بحال كي قلت غتولي جوج واحد على جوج في الانتيغرال. حنا نديروها هاي جوج واحد على جوج. ها هي سيدي الانتيغرال من زيرو لواحد تاع الين جوج على واحد زائد تي على واحد زائد تي او كار. متفقين؟ جوج غتشطب مع جوج غتولي جي كتساوي الانتيغرال من زيرو واحد. هادي قاعدة الين ا على بي هي الين ا ناقص الين بي على واحد زائد تي او كار. هادي بين قوسين. متفقين؟ نكملو. اش غادي تساوي الشي؟ بطبيعة الحال راه كاينة ديتي. سمحوا لي نسيت دابا ديتي. شوف هنا ديتي راه نسيتها عندكم نتوما تنساوها ديتي. متفقين؟ يعني شونجمون اللي ولا عندك هو تي. متفقين؟ المتغير الجديد اللي ولا عندي هو تي. جيش كتساوي شي؟ كتساوي الانتيغرال من واحد لزيرو. كلشي فيكم كيعرف هادي غتولي الين جوج على واحد زائد تي او كار. هادي غتحاول تفككها ناقص الين واحد زائد تي على واحد زائد تي او كار دي تي. متفقين؟ بطبيعة الحال راه هادي كاملة خصني نحل الأقواس. متفقين؟ دابا سمحوا لي نمسح السبورة نحاول نكمل لكم هنا. دابا ركزوا معايا دابا. هادي كلشي فيكم كيعرف واحد القاعدة هاي الانتيغرال من ا بي تاع اف دو اكس زائد جي دو اكس فوا دي دو اكس راه هي الانتيغرال من ا بي تاع اف اكس دي دو اكس بلوس الانتيغرال من ا بي تاع جي اكس دي دو اكس. متفاهمين معايا في هادي ولا لا؟ متفقين لحد معايا في هاد القاعدة؟ دابا الو غنشدها غندير هنا هي اللي غنطبقها هنا. هادي فككتها غتكون كل حاجة عندها الانتيغرال تاعها. يعني هادي اش غتولي؟ غنمسحها يعني غتولي جي تتساوي الانتيغرال من زيرو واحد تاع الين جوج على واحد زائد تي او كار ناقص. سمحوا لي عافاكم راني نسيت دي تي. شوفوا عليه انا كتب لكم عاودت لكم القاعدة. قلت لك الانتيغرال من ا بي تاع اف اكس زائد جي اكس دي اكس راه كتساوي الانتيغرال من ا بي تاع اف اكس دي اكس زائد الانتيغرال من ا بي تاع اف اكس تاع جي اكس. سمحوا لي دي اكس بحال كتقول هادي كتفرقها. الوغ هي هادي لاندي هاي ولا دابا هادي بوحدها ناقص تاع بحال الزائد بحال ناقص كيف ما كانت عندك. متفقين؟ لحقاش بحال دابا هادي راه بحال كتقول زائد قوس ناقص هادي. متفقين؟ الوغ شولي زائد قوس ناقص هادي. واش متفقين؟ راه باينه بلا ما نبقى نديطايي فيها. عقل الا كانت عندك الانتيغرال تاع اف دو اكس زائد جي دو اكس دي اكس راه هي الانتيغرال تاع اف دو اكس دي اكس زائد الانتيغرال تاع جي دو اكس دي اكس. هاي نعاود نكتب لكم القاعده. هاي كانت عندكم الانتيغرال من ا بي تاع اف دو اكس زائد ولا موان جي دو اكس دي اكس غتولي الانتيغرال من ا بي تاع اف دو اكس دي اكس
بلس ولا موان؟ كانت عندك بلس غتخليها بلس، كانت عندك موان غتخليها موان. الانتيغرال من ا ل بي تاع جي اكس دي اكس. متفقين؟ متفقين. بصح هادي نحاول نكمل لكم شويه لكم. هادي كيقول لنا الناقص الانتيغرال من 0 1 تاع الين واحد زائد تي، سمحوا لي هادي زائد تي على واحد زائد تي او كار اش دي تي. ركزوا معايا دابا مزيان، هادي باش نعوض به. شوفوا معايا مزيان، هادي واش ماشي هي الشي؟ هادي واش ماشي هي اف دو تي؟ الوغ اش تولي؟ غتولي الانتيغرال من 0 1 تاع الين جوج على واحد زائد تي او كاري دي تي ناقص الانتيغرال من 0 1 تاع اف دو تي دي تي. واش هادي ماشي هي الشي نفسها؟ الانتيغرال من 0 1 تاع اف دو تي دي تي هي الانتيغرال من 0 1 تاع اف دو اكس دي اكس. هادي راه باينه، فقط المتغير تي بدلوه باكس. الوغ هادي هي، الوغ غادا تولي كتساوي الانتيغرال من 0 1 هادي الشي تاع الين جوج على واحد زائد تي او كاري دي تي ناقص هادي شحال؟ الشي. هاد الشي غتصيفط الطرف الاخر، غتولي الشي زائد الشي كتساوي الانتيغرال من 0 1 تاع الين جوج على واحد زائد تي او كاري دي تي. متفقين؟ جي زائد شي راه هي جوج جي. نحاول نكملو هنا. غتولي لينا جوج شي كتساوي هادي شحال؟ الين جوج عدد يقدر يخرج من التكامل. الوغ اش غتولي الين جوج هو الانتيغرال من 0 لواحد تاع واحد على واحد زائد تي او كاري دي تي. صافي. هاي دابا الداله الاصليه تعاد، كلشي فيكم غيكون عارف هي ارك طونجونت تاع تي. الوغ اش غتولي؟ جوج كتساوي الين جوج بين قوسين. المهم غنحاول نرجع لكم السطر. هاي جوج جي اش كتساوي؟ الين جوج الداله الاصليه تاع واحد على واحد زائد تي وكار، قلنا هي ارك طونجونت تي من واحد من 0 لواحد. متفقين؟ واش دابا متفقين لحد معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. سمحوا لي نحاول نقول لكم واحد الملحوظه، بصح الصبر نحاول نقولها لكم. صافي غنحاول نقول لكم ارك طونجونت ديروا راسكم نتوما حافظين. القى واحد تاع طونجونت صنتو طونجونت تاع بي على 4 باش تعقلوا عليهم. غنقول لكم باش تعقلوا عليهم. طونجونت بي على 4 هي واحد. علاش؟ لحقاش كوس بي على 4 راه باينه. كوس بي على 4 خاص كلشي تكون عارف هو يجدر جوج على جوج. سينيس بي على 4 هو يجدر جوج على جوج. الوغ طونجونت بي على 4 هو سينيس بي على 4 على كوس. شوف هاي كوس بي على 4 شحال؟ باينه كلشي خاص يكون عارف هو يجدر جوج على جوج. سين بي على 4 هو يجدر جوج على جوج. تا باغي طونجونت هي سين على الكوس. سين على الكوس هادي كامل على هادي كامل، يعني يجدر جوج على جوج على يجدر جوج على جوج. واش ماشي هي واحد؟ هي واحد. متفقين؟ دابا غنمر للطونجونت بي على 3. ماشي بالضروره تحفظ داك الجدول ديال الكوسين. اش كتقول؟ الطونجونت بي على 3 هذه تقنيه غنوريها لك باش تسالك الحفاظ. كتقول غنمشي في 3 وندير على جهه. صافي طونجونت بي على 3 هي جدر 3. كتقول طونجونت 0 هي، ولا سمحوا لي هي 0. علاش؟ لحقاش طونجونت طونجونت اكس كتساوي سينيس اكس على كوس اكس. الوغ طونجونت 0 غتساوي سينيس 0 على كوس 0. الوغ سينيس 0 على كوس 0 بعلاقه الدائره المثلثيه. الا شفتي سينيس 0 ها هو الزيرو ياك،
كوس زيرو شحال غيكون؟ هو واحد. الوغ ها هو واحد. كوس زيرو غيكون هو الشعاع تاع الدائرة المثلثية. ها الشعاع تاع الدائرة المثلثية شحال؟ هو واحد. ها سينيس زيرو هي زيرو. سينيس هو المحور تاع السينيس. حنا بغينا السينيس تاع هاد الزاوية زيرو شحال؟ هي زيرو. زيرو على واحد هي زيرو. الوغ طونجونت زيرو هي زيرو باينة. غيبقى لك طونجونت في على ستة. هادي اش كتقول هادي؟ كتقول هي جذر تلاتة على تلاتة. صافي كتطبق جذر تلاتة كتهبط حتى تلاتة. صافي متفقين؟ دابا هاد التقنية وريت لكم باش تحفظوا باش تفهموا باش تسهل لكم الحفاظ. متفقين؟ كيدير طونجونت بي لاربعة هادي واحد. طونجونت بي على تلاتة كتزيد تلاتة وكتضيف على الجذر. طونجونت زيرو هي زيرو. طونجونت بي على ستة يدير تلاتة على تلاتة. الوغ انت اش كدير دابا؟ غنحاول نكملوها. يعني إذا تولي جوج شيش كتساوي الان جوج. نحاولو دابا هادي نحسبوها. هي ارك طونجونت واحد ناقص ارك طونجونت زيرو. دابا بشوية عليكم. دابا بغيتي انت دابا هادي بغيت تجبد منها لارك طونجونت تلقاي ارك طونجونت واحد شحال غتكون؟ فعل أربعة. هاي ارك طونجونت واحد غتكون فعل أربعة. ارك طونجونت تاع جذر تلاتة هي بي على تلاتة. ارك طونجونت تاع صفر هي صفر. ارك طونجونت تاع جذر تلاتة على تلاتة هي بي على ستة. حنا اش بغينا؟ ارك طونجونت واحد. هاي ارك طونجونت واحد. علاش بحال كتقول؟ شوف ارك طونجونت هاد واحد شحال هاد ارك طونجونت هاد واحد؟ بحال كتقول دخلنا لارك طونجونت دخلنا لارك طونجونت. هاتا دخلنا ارك طونجونت وهنا ندخل لارك طونجونت تاع واحد. متفقين؟ دابا بي على أربعة الزاوية كي نديرها محصورة بين بي على جوج وناقص بي على جوج ياك؟ علاش؟ حقاش بغيت تختار دابا علاش؟ انا شرحي لكم علاش. حقاش دابا ارك طونجونت تاع طونجونت اكس فهمتي كتكون كتساوي اكس الا اذا كانت هاد الاكس هادي محصورة بين بي سير دو و موان بي سير دو. خاصها تكون محصورة بين بي سير دو و موان بي سير دو. هاد اكس هادي هاد بي على أربعة محصورة بين بي على جوج ناقص بي على جوج. الوغ ارك طونجونت تاع طونجونت غيطير غتبقى بي على أربعة. متفقين؟ المهم ما علينا. هاد الخصائص راه شارحهم. دخلوا للبلاي ليست. دخلوا للبلاي ليست في درس الاتصال غتلقاو لي شارح هادشي ديال لارك طونجونت. فهمتو؟ دابا انا وريتكم دابا التقنية. ارك طونجونت واحد قلنا لي بي على أربعة. اذا غتولي جوج شي كتساوي الين جوج بي على أربعة ناقص ارك طونجونت زيرو. طونجونت زيرو هي زيرو. ارك طونجونت زيرو هي زيرو ناقص زيرو. متفقين؟ سمحوا لي مساحة السبورة باش نحاول نكمل لكم هنا. هادي راه بي على 8 كتساوي. الوغ هادي شحال كتساوي؟ شي جوج شي عفوا اش كتساوي؟ هي الين هاي اش كتساوي؟ الين جوج على أربعة. راه باينة بي على أربعة الين جوج بي على أربعة. واش متفاهمين معايا في هادي؟ هاي الين جوج بي على أربعة. الضرب غيولي قسمة هي شي كتساوي بي على 8 الين جوج. هانت بينتها كيات ساهلة. متفقين؟ دابا غنحاول نمسح السبورة باش ندوز للسؤال الموالي. نمسحها عقلوا على قيمة الشي. المهم غنقيدها لكم هنا باش تكون هاي جي كتساوي بي على 8 الين جوج. صافي هي هادي. نمسح دابا السبورة نحاول ندوز للسؤال الموالي. هادو معطيات غنحتاجهم في السؤال الموالي كيف كيكون. هادو هاهما هادو. دابا في السؤال الموالي اش قالك؟ إذا إيكال كتساوي إكس قالك حدد بالسنتيمتر مربع بالسنتيمتر مربع وكاري مساحة الحيز المستوى المحصور بين المنحنى السي والمستقيمات إكس يساوي واحد إكس يساوي زيرو و تي. متفقين؟ شنو غنديرو؟ نعلم أن أ كتساوي يعني أ ولا إس هي الانتغرال من زيرو واحد تاع القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص إيكغيك
ديت إكس متفقين فوا المنظم ديال إي في المنظم تاع الشي. فاهمين لحد دابا في هادي ولا لا؟ حقاش كتبها بالسنتيمتر عندكم نساو هادي الله يرحم بها الوالدين. متفقين. دابا اشنو غنديرو؟ غنديرو لدينا المنظم ديال إي في المنظم ديال جي شحال كيساوي. هادي اللي بغيتو تضيفوها هادي. كاين اللي مكيضيفهاش في الاخر، كاين حتى الاخر اش كيضيف. هذا بغيتو تزيدوها في الاول، الا بغيتو تكتبو هادي متفقين. شحال كتساوي هادي؟ هي جوج هي ولا غدير هي 2 سنتيمتر 2 سنتيمتر هي 4 سنتيمتر وكاري. متفقين. اش غنديرو هو لدينا سي دو اف. اش قلنا؟ تحت المستقيم، تحت المستقيم دلتا مستقيم سمحوا لي إيكغيك كيساوي إكس اللي هو سميتو تي، يعني إيكغيك كيساوي إكس، أي إف دو إكس أصغر من إيكغيك اللي هي تتساوي بدورها إكس. متفقين. ومنه القيمة المطلقة تاع إف دو إكس ناقص إيكغيك غتكون سالبة، غتكون ناقص إف دو إكس ناقص إيكغيك، يعني غادا تكون كتساوي ناقص اف دو اكس زائد ايكغيك. نتمنى بحال دابا تكونوا فهمتوني في هادي. هادي راه زائد ايكغيك. المهم متفقين. دابا تصاوبتوا لي هادي، ركزوا معايا مزيان فيها عافاكم. دابا حنا وصلنا ليه. دابا اش غدير؟ إذا أ تساوي الانتيغرال من 0 1 هادي شحال هادي؟ هاي هي يعني ناقص اف دو اكس، هذا أقوس زائد إيكغيك فوا ديت اكس. اش هادي شحال هادي؟ لقينا 4 سنتيمتر أو كاري. 4 سنتيمتر أو كاري. ديرو بحال هادي مدرتهاش، هادي مكتبتهاش، كتبتها هادي. اش غتقول؟ غديرها لنا فاش؟ غدير 2 سنتيمتر 2 سنتيمتر متفقين؟ اللي هي 4 سنتيمتر و 6 متفقين. هادي هي الانتيغرال من 0 1 تاع إيكغيك ناقص اف دو إكس فوا ديت إكس فوا 4 سنتيمتر و كاري. هادي الربعة غنحاول نقرب هنا. متفقين. اش غادا تساوي هاد غادا تساوي هي الانتيغرال من 0 1 تاع 4 عامل إيكغيك ناقص اف دو إكس ديت إكس سنتيمتر و كاري. هاد الربعة غنخرجها من الانتيغرال، غتبقى الانتيغرال من 0 4 الانتيغرال من 0 1 تاع إيكغيك ناقص اف دو إكس فوا ديت إكس سنتيمتر و كاري. هادي شحال هادي؟ وريتها لكم قبيله. عندك الانتيغرال ديال اف دو اكس زائد جي دو اكس، هي الانتيغرال ديال اف دو اكس زائد الانتيغرال ديال جي دو اكس. هادي شحال تولي؟ هي 4 ولكن قبل عافاكم نعوض إيكغيك. نعوض إيكغيك باش إكس، يعني تولي إكس ناقص اف دو إكس فوا ديت إكس سنتيمتر و كاري. اش غادا تساوي؟ 4 الانتيغرال من 0 1 هادي تاع إكس ديت إكس ناقص الانتيغرال من 0 1 تاع اف دو إكس ديت إكس. هادي كاملة فاش؟ سنتيمتر أو كاري. متفقين؟ واش متفقين؟ يعني بحال قلت هادي كاملة في سنتيمتر أو كاري. متفقين معايا؟ واش متفقين؟ دابا ركزوا معايا. هادي كاملة إلا درتي بحال هكا راه تلغي صحابها هادي اللي هي فهد، ولكن لا، هادي راه ماشي هادي فهد، راه هادي كاملة. متفقين؟ اجي دابا نحسب هادي ونحسب هادي حنا حاسبين غتبقى لك هادي
الوغ هادي شحال غتساوي؟ هي 4. شنو هي الدالة الأصلية تاع إكس؟ هي 1 على 2 إكس كاري. هاي 1 على 2 إكس كاري من 0 ل 1 ناقص. هادي حاسبينها، بغيت تعوضها بغيت تخليها تتعوض كلشي خليها. نعوضوها خويا ونتيناو منها. ناقص بي على 8 إلين 2 طبيعة الحال أقواس سنتيمتر أو كاري. متفقين؟ مساحة الصبر نحاول نكمل لكم هنا. صنتولي اش غادي تساوي لهاد أ؟ هادي هي أ. اش غادي تساوي؟ هادي هي 4 عامل، هادي باينة هي 1 على 2 في 1 أو كاري. متفقين؟ ناقص 1 على 2 في 0 أو كاري. طبقت القاعدة. شوف 1 على 2 في 1 أو كاري ناقص 1 على 2 في 0 أو كاري. متفقين؟ نسد هاد القوس. ناقص في على 8 إلين 2 هادي كاملة سنتيمتر أو كاري. متفقين؟ هاد السطر بغيتي تنقصو نقصو بلا ما ديرو. إذا أ شحال كتساوي؟ 1 على 2 في 1 هي 1 على 2 ولكن في 4 عندك تساوي 4. يعني هاي 4 قوس 1 على 2 ناقص بي على 8 إلين 2 سنتيمتر أو كاري. هاد 4 غنحاول نشربها ولا تين واحد المقامات اللي بغيتو. أ كتساوي 4 المقام وحدنا فين هو 8. المساحة ديما خصها تكون موجبة، هي 8. هاي 8 هادي فاش ضربناها تعطاتنا 8 في 4. إذا 1 في 4 4 ناقص بي إلين 2 فاش سنتيمتر أو سيتنا. هي أ شحال كتساوي؟ 4 غتختلف مع 8 غتبقى لتحت 2 وتبقى هنا 4 ناقص بي إلين 2 صافي. هادي كاملة راها في سنتيمتر أو كاري. صافي بغيت توقف حتى توقف، بغيتي تفكك هادو تفككو. كيفاش تفككو؟ يعني دير بحال أ كتساوي 4 على 2 هي 2 ناقص بي على 2 إلين 2 سنتيمتر أس 2. صافي. دابا صانتولي دابا في السؤال الأخير غنوريكم واحد التقنية. صانتو مسح السبورة. السؤال الأخير قالك أصدي في السؤال الأخير قالك باستعمال المكاملة بالأجزاء احسب. عطيتك كتساوي لانتيغرال من 0 1 ارك طونجونت تي. ارك طونجونت تي نعرفو الاكس محورية اكس على 1 زائد اكس ديال اكس. فاش غدير تنهار الامتحان غدير في ورقة الوساخ غدير هاد الطريقة هادي. غتحاول تكتب البس ارك طونجونت تقدر تزيد حتى الكوس. ارك طونجونت ال هي الين. هذه تقنية ماشي قاعدة، تقنية باش تبين لك الدالة، باش تبين لك كيفاش تحدد المشتقة والدالة. صنتو عندك القاعدة ديال المكاملة بالأجزاء كتكون لانتيغرال من أ ل بي تاع اف دو اكس اف بريم دو اكس جي دو اكس ديال اكس، ولا مثلا كتكون تاع يو بريم في تاع اكس ديال اكس. اش كتساوي؟ هي الدالة الأصلية تاع يو دو اكس فوا في دو اكس. طبيعة الحال من بي ل أ ناقص لانتيغرال من أ ل بي. سمحولي من أ ل بي تاع ماشي من بي ل أ، من الصغير للكبير من أ ل بي تاع يو دو اكس فوا في بريم دو اكس ديال اكس. الوغ دابا ديال القاعدة اللي غنطبق متفقين. كنجي نطبقوها كدير أ لبس. شوف أ هي ارك طونجونت ولا ارك سين ولا ارك كوس. ارك سين وارك كوس مبقاوش عندكم في البروغرام، ولات عندكم الارك طونجونت. ال هي الين، في هي بولينوم، او هي ليكسبونونسيال، اس هي سينيس، سي هي كوسينيس. متفقين؟
دابا هادي اش كتقول مع راسك؟ كتحاول تكتب في ورقة الوسخ كي قلت لكم كتساوي عندي لانتيغرال من 0 1 حتى هادي شنو هي؟ راه هي 1 على 1 زائد إكس فوا arc طونجونت إكس تاع إكس ولا لا؟ بغيت نفهم هادي واش هادي هي هادي ولا لا؟ جاوبوني هادي واش هي هادي ولا لا؟ ياك هي هادي هي هادي تعقل دابا اش كدير؟ كتحاول ترقم هادي البس كترقم رقم 1 2 3 4 5 6 كتبدا ترقم العدد الصغيور هو اللي غياخد المشتقة العدد الصغيور هو اللي غياخد المشتقة الوغ اش غدير تما بالامتحان؟ غدير نضع ودير يو بريم دو اكس تساوي كي قلت لكم العدد الصغيور غياخدو المشتقة. هنا فين هو العدد الصغيور؟ هنا كي قلت لكم اش عندي لاك طونجونت وهادي اش كتمثل فونكسيون بولينوم يعني دالة حدودية واخا هادي ماشي دالة حدودية دايرة دالة جذرية ولكن هي في التقنية ديال البس راه كتعتبر بحال دالة حدودية فهمتوا؟ في التقنية تاع البس كتعتبروها كديرو كتعتبروها بحال دالة حدودية باش تشوفوا كيف تحدوا المشتقة وكيفاش تحدوا الدالة الأخرى الدالة اللي غتكون مشتقة والدالة اللي غتكون دالة عادية متفقين؟ هذه فقط قلت لكم هذه فقط تقنية وهذه كنعتبروها حنا دالة حدودية باش تسالنا باش نحدو قلت لكم باش نحدو المشتقة باش نحدو التعبير تاع المشتقة. دابا هذا غنعتبروها بحال اللي قلنا حدودية عندنا لارك طونجونت وحدودية. دابا الواحد كوس لا مكاينش كوس سين لا اكسبونسيال مكاينش ليكسبونسيال بولينوم كاينه حدودية ولا لا؟ هي 1 على 1 زائد إكس الوغ بي دو إكس هي 1 على 1 زائد إكس وفي دو إكس اش غتكون هي الدالة الأخرى اللي بقاتلك هي arc طونجونت إكس متفقين؟ غتحاول دير واحد السهم هنا في شحال غدير هادي U دو إكس وهادي في بريم دو إكس هادي باينة هادي الاشتقاق هي 1 على 1 زائد إكس أو كاري هادي غتحاول تحدد الدالة الأصلية تحاول تحدد U هي الدالة الأصلية تاع U بريم غتحاول تحددها في الوسخ غادي تقول الدالة الأصلية تاع 1 على 1 زائد إكس شحال؟ غتقول غنشق دابا المقام ونشوفو واش هو اللي غيعطيني فوق ولا لا الاشتقاق تاع 1 زائد إكس هو 1 واش كاين هنا الفوق غادي شحال تعطي؟ هي 1 زائد إكس بريم على 1 زائد إكس لحقاش 1 زائد إكس بريم راه هي 1 متفقين؟ هادي اللي من كتشبه عندك U بريم على U راه هي إلين القيمة المطلقة تاع U يعني إلين القيمة المطلقة تاع 1 زائد إكس. دابا واش نتوما دابا غادي تفهم متفقين معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا حنا فين هو المجال عندنا 0 1 زائد إكس على المجال 0 1 كي ندير واش موجب ولا سالب؟ 1 زائد إكس موجب الوغ تقدروا تحيدو ديروا الأقواس ولكن أغلبية أنا كنصحكم حاولوا تخليو القيمة المطلقة راه بحال ولكن أفضل شيء كي قلت لكم خليو القيمة المطلقة ولا حيدوها. علاش كنخليوها؟ لحقاش كنخافو ما بداخل الان كنخافو يكون سالب وخاص ما بداخل الان خاص يكون موجب متفقين؟ في هاد الحالة كيف كتشوف هاد الحالة ما بداخل الان موجب لحقاش عندك إكس محصورة بين 0 و 1 الوغ 1 زائد إكس غتولي دابا عندك إكس محصورة بين 0 و 1 في هاد الحالة يعني 1 زائد إكس غتولي محصورة بين 1 و 2 بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف الوغ نقدرو نحيدو الأقواس نقدرو نحيدو تانا القيمة المطلقة ونرومبلاسيوها بالأقواس متفقين؟ بيدو إكس شحال تعطينا؟ هي إلين قوس 1 زائد إكس متفقين؟ غنحاولو مساحة السبورة صنتو دابا نتوما تقدرو تشدو ستيلو ولا قلم الرصاص وديرو بحال هكا سهم نازل سهم طالع سهم نازل هادي اللي بغيتو ديروها باش تبسطو العملية صنتو دابا نتا اش كتقول؟ عندي لانتيغرال تاع هادي في هادي هادي
يو بريم يو بريم، وهادي راه فيها بريم. عندي الانتيغرال ديال هادي في هادي، يعني الانتيغرال تاع هادي في هادي. كتبدا تحسبها كا، غندير لكم من هاي كا كتساوي الانتيغرال من 1 0 تاع 1 على 1 زائد اكس ارك طونجونت، سمحولي عافاكم، ارك طونجونت تاعش تاع اكس. هاي هادي فين اش غادي تساوي؟ هاكا سمحولي دات اكس راني نسيتها. اش غادي تساوي باش تفهمي الاتساع؟ سمحولي عافاكم، غنحاول ندير لكم من هاي عندي كا اش كتساوي؟ كا هي الانتيغرال من 0 ل 1 تاع 1 على 1 زائد اكس ارك طونجونت اكس. ديت اكس، ولكن هذه افضل شيء ديروها ارك طونجونت اكس على 1 زائد اكس، افضل شيء، حقاش نتوما مابقيتوش كتقراو ماشي بحال سيونس اكس كيبقى غادي نخوشي بيه. نتوما سيرو بحال هكا نيشان ديرو ارك طونجونت اكس على 1 زائد اكس. هادي ديت اكس اش غادا تساوي؟ شويه عليكم، غتاخدو هادي في هادي غتعطيكم معقوفه بحال هكا اف في فين هاي اي في و اف، يعني ارك طونجونت اكس بين قوسين سمحولي فاش الين 1 زائد اكس. نسد القوس، نسد المعقوفه نديرو من 0 ل 1 ناقص الانتيغرال من 0 ل 1 تاع هادي في هادي. هادي في هادي شحال هي؟ 1 على 1 زائد اكس او كاري الين تاع 1 زائد اكس ديت اكس. دابا هادي نتوما مبقيتوش صغار ديروها نيشان الين تاع 1 زائد اكس ديت اكس. كتشوف هادي كتلقاها، كتشوف هادي وكتقلب كتلقاها هي الانتيغرال، كتلقاها هي الانتيغرال ديال القويله اللي عطاك اف دو اكس ديال اكس. كتشوف هادي كتشوف على حساب المعطيات السابقين. دابا اف دو اكس شحال عطاك هو في المعطيات؟ هي الين تاع 1 زائد اكس على 1 زائد اكس كار، يعني هي الانتيغرال ديال اف دو اكس ديال اكس. غنجي ندير كتساوي هاي ارك طونجونت سمحولي اكس فوا الين 1 زائد اكس من 0 ل 1 ناقص الانتيغرال من 0 ل 1 هاد اف دو اكس ديت اكس. هادي ارك طونجونت. دابا هادي عدي هاي حاسبها هي عطاتني حاسبها هي الجي، حاسبها هي الجي، والجي انا نكتب لكم القيمه تاعها راه هي بي على 8 الين جوج. الو غنعوض هنا هادي غنحسبها هادي شحال هادي. هاي حقاش زعما خدت انا خدامي يكفيني اتساع، غنحاول نرجع لكم الفرق اللي كتساوي. نعوض في الاول نعوض بواحد هي ارك طونجونت واحد تعطي ارك طونجونت هادي واحد الين 1 زائد الواحد ناقص قوس ارك طونجونت 0 الين 1 زائد 0. نسد القوس، حل القوس ونسد القوس كبير. شوف سامحوني عافاكم، شوف انا سديت هاد القوس تاع هذا، هاد القوس اللي سديت دابا تاع هذا الكبير ناقص هاد الانتيغرال ديال اف دو اكس. هاي نعوض بي على 8 الين جوج. دابا باش نعوض باش نحسب هادي شحال هادي ارك طونجونت واحد شحال قويله شحال تليفون قويله هي بي على 4. غنديروها بي على 4 هاي بي على 4 فاش الين جوج. ارك طونجونت زيرو شحال هي 0 هاي الين واحد شحال هي 0 0 في 0 هي 0 يعني ناقص 0 فاش يعني ناقص 0
هاد زيرو ما كيتحسبش، غتحيدو. متفقين؟ كاين هنا ناقص، هاي ناقص بي على 8 إلين جوج، هادي راهي لاكا اللي كنحسب فيها أنا. إذا كا اش غادي تساوي؟ بواحد المقامات، المقام واحد هو 8، هنا فاش ضربت 4 تعطاتني 8 في جوج، إذا جوج بي إلين جوج ناقص بي إلين جوج على 8. جوج بي إلين جوج ناقص بي إلين جوج، باش غتعملهم؟ كاين اللي مغيعرفش يحسبهم، شوف عاملو، هي بي عامل جوج إلين جوج ناقص إلين جوج. دابا عندك شوف خبزات نقص منها خبزة، شحال غتولي؟ هي خبزة. أنا نتوما صوصنا نتوما ضروري تكونو كتعرفو تحسبو، أنا كنقول لكم باش نحاول يمكن نبسط ليكم الفكرة. هادي راه هي جوج، راه هي بي إلين جوج على 8 صافي. هاهي وكتأطر القيمة. متفقين؟ متفقين لحد دابا؟ هنا راه بين أقواس إلا بغيتي تضيفو. متفقين؟ المهم نتمنى واحد دابا تكونوا استفدتوا معنا في هاد التحليل هذا اللي خدمت معكم تاع الوطني 2019 استدراكيه. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول ندوز الاعداد العقاديه والبنيه الجبريه ان شاء الله في هذا الامتحان الوطني. يلا نخليكم دابا في امان الله.